بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم. بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم يا خفي اللطف أدركني بلطفك الخفي. بسم الله الرحمن الرحيم يا باقي أنت الباقي. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم نصر من الله وفتح قريب وبشر. بسم الله الرحمن الرحيم سلام قولا من رب رحيم. بسم الله الرحمن الرحيم أنت الهادي أنت الحق ليس الهادي إلا هو. بسم الله الرحمن الرحيم فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قاضي الحاجات. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا كافي المهمات. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا رافع الدرجات. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا حل المشكلات. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا دافع البليات. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا شافي الأمراض. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مسبب الأسباب. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا مجيب الدعوات. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا مولانا إلهي. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد